بالوعد نكمل دربك. بدنا نروق يا شيخ سعد، ما نحن وانت لعيونك بتمون، بس ما فيك تخلف هيدا الوعد يا كمون. هلا نحن عراسنا السعودية والأمريكان والإيرانية، بس هيك بكل سهولة بدك تقبل بالليمون؟ لا، بدنا نروق. ما نحن حبيناك واخترناك وانطرناك، هيك الغربة عليك بتهون؟ ايه بدنا نروق، بدنا نروق على الحلوين. الشعب مش ماشي على البنزين يا شيخ سعد، انه هيك فجأة طلعت بطيارة وجيت ركبت بسيارة حتى تقوم هالتقنين؟ بدنا نروق على الكرسي يا شيخ المظلومين. هلأ البصلة مرات بتنشوي وبتحترق، بس قد ما كان ما فينا نجيب رئيس يصير صهره علينا عبء. على كل حال بدنا نروق. ما هي البلد أصلاً ماشي ماشي بالسيجارة بالخيارة، بقي نوقف على المختارة حتى نجيب الرئيس. ويا ويلك يا ستي يا ختيارة إذا ما بيجينا عريس. هيك يعني عريس يكون مواليد الطايف، خلقان 1989، ومنه خايف، ويكون من المساكين. وأهم شيء ما تطلع ريحته، لأنه هيدي بلد زبالة والتقنين. على كل حال بدنا نروق، لأنه أنا اليوم تحديداً ونحن كلنا ما رح نحكي خطاب سياسي، لأنه اليوم نحن ما بتهمنا الرئاسة، لأنه بكل بساطة بدنا نروق، لأنه إجا الشيخ سعد ومرق على الكل بالوعد وقال لهم انتو عراسي. لذلك أنا اليوم هادي وبقلكن بدنا نروق. عالوعد نكمل دربك.